Hi friends، كيفكن اليوم؟ بتمنى تكونوا بألف خير وانتم عم تتابعوا هيدا الفيديو. معكم فاطمة، فيديو جديد. فيديو اليوم مثل ما شفتوا بالعنوان عن مشترياتي من SHEIN، بس هلا حارجيكم شو جبت. فيلا، بس قبل ما نبلش بهيدا الفيديو ما تنسوا تشتركوا بقناتي اذا بعدكم مش مشتركين، واعملوا لي like هيدا الفيديو، ويلا خلينا نبلش. مني مرتاحة، مني مرتاحة. فانا هالمره اول مره بالحياه بجيب SHEIN وما بشوفن للغراض، يعني ما بقولكم ما طلعت نظره سريعه، بس هيك على كل شيء، ما فتحت العلب وما فتحت شيء يعني. فهلا حنفتحهم انا وياكم وحنشوف هيك، حارجيكم ال reaction تاعيتي عليهم. اول شيء جبته هي هاي، ليكوا كيف شكلها. خلينا نفتحها اول شيء. Wow، ليكوا كيف شكلها، شكل قمر. هيدي mouse pad لحتى احط الماوس عليها. للي شاف الفيديو القديم تاع شو جبت من SHEIN، مشترياتي من SHEIN، بيعرف هاي يلي هي الشنطة تاعت اللابتوب يلي عليها كلهم قمر، فحبيت هيك اعمل شي matching لإلها يلي هي قمر. ليكو شو كان عندي قبل، كان عندي هيدي تاعت ال Angry Birds، بس ما بعرف حبيت غيرها لوحدة هيك بتشبه الشنطة يلي هي القمر، والصراحة كتير حبيتها وهيك مبسوطة فيها. شو cute، كتير حبيت انه بتشبه القمر، عن جد كتير حبيت، ما شوي. هاي اول شي جبته، وشفته بالصورة كان هيك شكله، فبقيمه 10 من 10 لهاي، اكيد 10 من 10 لانه كتير حبيت، كتير كتير عن جد. فخلينا نخبيها محلها هون. تاني شي جبته يلي هو بس شكلات، مثل ما شايفين شكلات سود، ما بمطوا كتير، يعني اذا متخيلينهم هن من الشكلات اللي بمطوا كتير فلا، منن بحس بعد فترة قصيرة حتخرب او انه هيك تصير ما بتمط، لانه ما فيها هاي، ما بعرف كيف بدي اقول لكم، فهمتوا علي خلص، بس انه يعني حلوين cute. وهلا جبت هيدا الجزدان، وقبل ما افتحه يعني كتير كنت متحمسة لاشوفه لهيدا الجزدان، لانه كتير بحب الجزادين من عند SHEIN، بحسهم كتير حلوين. ف okay يلا. Wow، هيكو كتير حبيت، وهو بيجي ملمسه من هون نايلون، فانه كتير حبيت انه ما في من جوا جيب زيادة، بس هيك كتير الصراحة حبيته، بعطيه 10 من 10 كمان. هلا هيدا كمان شي كنت متحمسيت له، بس طلبته كتير كتير كنت متحمسيت له ما شوي. هلا حارجيكم اياه، حنشوفه مع بعض. في عنده هيدا الريموت، وهو عرفتوه صح؟ هيدا اللي بيجي الضوء اللي بضوي بشكل sunset، وما شرط يكون sunset، يعني في كتير اشكال. خليني احطه بال breeze، انا ححطه بال power bank. اول ما حطيته ضوت، ليكو حبيت، ما عم تشوفوا اللي انا عم شوفه. هلا بصور لكم، برجع مقطع وبرجيكم كيف الضوء. تعالوا نخليه هون لاخر الفيديو ولا لا؟ على فكره عن جد حبيت كتير. بس شو هيدا عم بيقولوا انه في بقلبه كذا لون، في بقلبه الوان كتير، بس للاسف طبعا يعني ما في بطاريه، بده البطاريات اللي بيجوا صغار، عرفتوهن. فانا بس جيب البطاريات، حجيب بطاريات وضويه وبرجيكم هلا بالمقطع اللي هلا جاي كل الالوان اللي منه. يعني حبيت ليكو، لا لا cringe. وهلا انا بعطيه 10 من 10 بدون ما اشوف الالوان، بس بدي ارجع اعملكم update، بلكي الالوان ما بيشتغلوا وهيدا ما بيشتغل، فبس شوف هيدا برجع بعطيكم update الثاني اذا عن جد 10 من 10 ولا لا. حرجيكم هيدا الريموت اللي منه مبين اصلا، في بقلبه كذا لون، كميته بالعكس. انا بحب هيدا اللون orange. فينا كمان ما مبينين لانه مطفي اللمبة، بس فينا نحط هون عليها fade، بصير هيك بيتحركوا، مش fade هاي، بس انه بصيروا هيك لحالهم الالوان. هيدا كتاب اللي انا عم بقراه هلا. هلا في هيدا القشاط اللي هو الصراحة كتير cute، هو قشاط شفاف، يعني انا جبته هيك بس عشان يكون simple لحتى ينلبس مع كل شي. ليكو كيف شكله، فانه بعطيه هيدا 9 من 10، بس انه كتير حلو يعني وحبيته كتير. هلا تم تم تا، شو هيدا؟ منه حمرا، لا لا رفيقتي فكرته حمرا. هيدا مبرد، خلينا نشوفه، حقرب عشان انتو تشوفوه. دعسة، عندي مشكلة بفتح الأشياء. حبيت اللون، خلينا نجربه. فانه المهم هيدا كتير حبيته، ولهلا عبال ما اجربه كل شي يعني من التجربة البسيطة بعطيه 10 من 10. كمان الصراحة خفت انه هيدا ما يزبط او ما يكون نفس اللي انا كنت حاطيته براسي، فجبت واحد تاني كمان. ما بعرف ليه جبت مبردين. المبرد التاني كتير حبيت انا شكله، لانه ليكو كيف حاطينه، فينا نعلقه بالمفتاح، بتطلع cute. هاي شنطته، ليكو شوفوه انتو قبله. حبيت هيدا اصغر بعد، ليكو كيف شكله. لا حبيت كتير الصراحة، بحس انه هيدا احسن. خليني اشوف. اوه هيدا ملمسه احلى بكتير من هيداك، عشان هيدا هيك كتير ناعم على الاظفر، فحبيت هيداك. خليني اشوف. لا كان منيح اللي جبت هيدا وما ضليت بس ها اثنين حبيتهم، بس هيدا اكيد حبيته اكتر بكتير من هيداك، فهيدا بعطيه 10 من 10 كمان. جبت هول، جبت هول بيجوا اثنين مع بعض، ليكوا كيف شكلهم. بحال عم بتفكروا تجيبوا ملقط من شي، ما تفكروا بالموضوع، عن جد ما بعرف شو خطر على بالي وجبت، ابدا مش مناح ابدا، يعني على الفاضي جبتهم. ف 0 من 10. لهيك حبيت ارجيكم اياهم لكم اذا عم بتفكروا بموضوع ما تجيبوا. okay وهلا هيدا يلي هو مشاطة رموش وحواجب، جبت اثنين منها، هن اثنين بيجوا مع بعض يعني، وحده بتجي باللون الاسود ووحده بتجي باللون الزهر، وكمان الحلو فيهم انهم بيتصغروا. حرجيكم السود الزهريه. اول شيء ليكوا كيف بتعمل، وعندكم هاي الجهه، لا هاي ما بتنفتح هيك، كنت حخربها، تنبرم. حبيت انه صغيرة، وهاي مشاطة حواجب كمان او رموش يعني كمان نفس الشيء. لا كتير حبيت على فكرة، خلص I'm in love عن جد. هيدي كنت مترددة إذا بدي أجيبها أو لا، بس لا حبيت. وعشان هاي بالعادة دغري بتنتلي غبرة، فمنيح إنه حاطين لها هيدا الغطا عشان تضاين يمكن أكتر. وحبيت إنه هيك بتتصغر. عن جد I'm in love، بعطيهم 10 من 10. وصرت قايلة حبيت مليون مرة بهيدا الفيديو. وفي هولي ال stickers جايبة منهم قبل من SHEIN، بيجي 30 وحدة منهم، وبيجوا هيك random، يعني مش كل ما أطلب منهم بيكونوا نفس الشي، لا مثلا هيك في أشكال. هولي ال stickers للأظافر ريحتهم كتير اسيتون، ما حبيت ريحتهم. فيلي بيعرفني بيعرف انا قد ايه بحب ال stickers اللي بحطوهن عند العيون. لا حبيت هالمره في اصفر، هيديك المره كان في ملون يعني، بس هالمره. فهولي طبعا بعطيهم 10 من 10، لانه هيديك المره كمان اخذوا 10 من 10، بس ما اجيتكم اياهم، ما طلعتهم على اليوتيوب، نسيت. فهيدا كان فيديو اليوم، بتمنى يكون عجبكم، وبتمنى هيك تكونوا انبسطتوا وتسليتوا بهيدا الفيديو. وانا كتير حبيت هيدا الضوء على فكره، اذا لاحظتوا كتير حبيت. فانطروا الفيديو الجاي يلي هو عن SHEGLAM، جبت اشياء الميك اب من عند SHEIN. وعملوا like لهيدا الفيديو عشان تشجعوني كفي، لانه وكمان حطوا لي تحت بالتعليقات اي شيء هيك قلوب خضر او اي شيء اخضر، عشان اليوم هيك لابسه اخضر باخضر باخضر، فكمان اكتبوا لي اشياء باللون الاخضر. وبشوفكم بالفيديو الجاي، bye bye.